السلام عليكم ورحمة الله، ونتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير وصباحكم سعيد. نشوفوا جينيراليتي سور لي فونكسيون و ترون كومان. أول حاجة نشوفوا فيها هي الدومين ديفينيسيون. La deuxième des choses, نشوفوا la parité des fonctions, égalité de deux fonctions, la variation d'une fonction numérique, ونشوفوا l'étude de quelques fonctions numériques. إذا أول حاجة غنبداو بها هي الدومين ديفينيسيون. سي كوا الدومين ديفينيسيون؟ alors domaine de définition. alors domaine définition هو المجال اللي غنخدموا فيه، هو احنا نشوفوا دي زيكزامبل. alors مثلا الا كانت عندنا ان فونكسيون بولينوم بحال هذا الشكل f de x égale à x au carré plus bx plus c، alors كنجيو كنكتبوا domaine de définition هي هذه df égale à r. ولا justification شنو هي؟ car f est une fonction polynôme. alors ملي كتكون عندنا fonction polynôme كيكون عندنا domaine définition ديالها هو r. ثاني حاجه الا كانت عندنا une fonction sous la forme ديال p de x على q de x، يعني على شكل كسر. هنا الفوق ما يمكنش ماشي مشكل، مي لتحت ما خصش يكون عندنا صفر. إذا كنديرو d de la fonction g de x égale x appartenant à R tel que k de x différent de 0. إذا هاد الفونكسيون اللي لتحت ما خصهاش تساوي صفر. نشوفو la troisième des choses، عندنا h de x égale racine ديال p de x. alors هذا اللي كيكون تحت من الراسين خاصو يكون supérieur ou égal à 0. كنكتبو d de h. إذا domaine définition de la fonction h égale x appartenant à R sachant que p de x supérieur ou égal à 0. alors باش يتبين لنا هادشي مزيان غنشوفو دي زيكزامبل. alors التمرين هو هذا. على déterminer le domaine définition des fonctions sur عندنا f de x égale à x à la puissance 4 moins 3x au carré plus 7 وعندنا g de x égale à x à la puissance 5 moins. donc هادو les deux fonctions sont des fonctions polynômes. إذا غنطبقوا عليهم الطريقة ديال les fonctions polynômes. عندنا h de x égale x moins 4 sur 2x moins 1 des fonctions homographiques. دابا نرجعوا لهاد السميه هادي. راه عندنا بولينوم على بولينوم. غنشوفوا الفونكسيون الثالثه حتى هي على شكل كسر. عندنا 3x moins 8 عندنا x au carré moins 5 sur 6. راه هذا ما خصوش يكون égal à 0. Et enfin, عندنا g de x égale à racine de x moins 6 et puis h de x égale à x au carré moins 5 racine ديال x au carré moins 5x plus 6. alors نبداو بالتمرين الاول اللي هو f de x. alors c'est une fonction polynôme. اشنو كنجيو نديرو؟ حنايا المطلوب منا هو دومين ديفينيسيون. alors كندير d de f. نكتب لك حل. alors كنجي وكندير d de f. alors d de f est égal à r. اما غنكتبو r بحال هكا ولا غنكتبو sous forme ديال ان انترفال moins l'infini plus l'infini. كتبها كيما بغيتي. ولا جيستيفيكاسيون شنيا؟ car f est une fonction polynôme. إذا هذه هي لا جيستيفيكاسيون. ما غنديرو حتى شي حاجة أخرى. نقدر نديرها بين قوسين. نشوف هاد لا دوزيام فونكسيون حتى هي est une fonction polynôme. alors كنجي وكندير d de g مباشرة هي r. بحال اللي قلت لكم إما كنكتبو r بهاد r ou bien كنكتبو sous forme d'un intervalle هي اللي كنكتبو دابا. وكندير la justification car g est une fonction polynôme. les fonctions polynômes راه حنا شفناهم في الفيديوهات السابقة. est une fonction
بولينوم. اذا هادو ما كاينش مشكل. اذا فوق تما كتشوف فونكسيون بولينوم كدير دومين ديفينيسيون ديالها هي ار. دوزيام اكزومبل شوفوا هنا راه عندنا هنايا فونكسيون هادي عندنا بي دو اكس على جي دو اكس. راه شنو كندير دي دو اش égal x appartenant R, sachant que 2x moins 1 différent de 0. إذا هنايا عندنا فونكسيون عندنا équation ديال premier degré كندير 2x moins 1 différent de 0 implique que x différent de 1 demi. إذا غنجي وغندير d de h au d de h, il y a tous les x appartenant à R sauf 1 demi. غنكتبها هي R moins le singleton 1 demi. ولا غادي نكتبها بطريقة أخرى d de h هي alors من موال انفيني حتى 1 demi. alors 1 demi ما كايناش. alors 1 demi خارجة. union 1 demi حتى plus l'infini. Donc tous les éléments de R sauf 1 demi. شوفوا هنايا عندنا f de x égale à 3x moins 8 على x au carré moins 5x plus 6. alors هنايا غندير d de f égale à x appartient à R, sachant que, ou tel que x au carré moins 5x plus 6 différent de 0. Alors هنايا عندنا بولينوم ديال دوزيام دوغري وباش نلقاو لي زيرو ديالو خصنا نديرو دلتا. هنا غندير دلتا هي بي كاري موان 4 سي دونك هي بي كاري اللي هي موان 5 au carré moins 4 fois 1 fois 6 اللي هي غتعطينا هي 25 moins 24 égale 1. دونك ملي لقيت دلتا سيبيريور à 0 هادشي درس اللي لقيت ملي لقيتها سما دونك عندنا x1 هي موان بي هي 5 plus racine de 1 اللي هي racine de delta اللي هي 1 على 2a. donc هي 6 sur 2 égale 3 ou x2 égale alors 5 هي moins b هي 5 moins racine de delta sur 2a هي 4 sur 2 اللي هي 2. donc d de f هي tous les éléments de R sauf 2 et 3. alors نكتب d de f نقدر نكتبها على شكل مجال. alors d de f هي من موال انفيني حتى ل 2 ومن 2 حتى ل 3 ومن 3 حتى بلس لانفيني. راه هنا يمكن ندير هنايا سو فورم داكس باش تبان لكم مزيان. راه عندنا هنايا من موال لانفيني حتى لبلس لانفيني. اذا tous les éléments sauf 2 et 3. اذا غنحيدو من R غنحيدو من 2 ونحيدو من 3 وهذه هي d de f. نشوفوا الامثله اللي بقات. راه شنو بقى لنا؟ هنايا عندنا جي دو اكس ايكال غاسين ديال اكس موان 6. شنو الشرط؟ كنكتبو دي دو جي هو اكس appartenant R. ديما كنديرو هاد الطريقه tel que x moins 6 supérieur ou égal à 0. إذا هنايا une équation ديال البروميير دوغري ساهلة. دونك غتكون عندنا x supérieur ou égal à 6. إذا شنو غنديرو دي دو جي
Alors من 6 alors 6 داخله حيت supérieur ou égal alors 6 حتى plus l'infini. فأنا لقيت domaine définition c'est très simple. نشوفوا هذه j'ai alors h de x alors كنكتبوا d de a d de h هي alors x ديما كتكتبوها بهذه الطريقة égal à r alors tel que x au carré moins 5x plus 6 supérieur ou égal à 0. حيت علاش كنكتب supérieur ou égal à 0 حيت هاد اللي تحت من الغسيل دايما خصو يكون موجب او بوزيتيف او ايكال 0. الوغ سبق لي حليت هاد ليكواسيون هادي في التمرين اللي سبق. عندنا شنو عندنا هنايا لي زيرو ديالها هي 3 2 و 3. عندنا واحد الطريقه كنديرو السين كونترير دو ا اونتر لي راسين غنديرو هنا موان وغنديرو هنا بلس وهنا بلس. هنا la résolution des inéquations الدرس اللي قبل. alors شنو الدومين ديفينيسيون ديال h هي كنكتب d de h égal من moins l'infini من هنا هادي plus l'infini alors من moins l'infini حتى ل 2. شنو باغي انا alors supérieur ou égal donc 2 داخله الا كانت supérieur égal انا 2 خصنا ندخلوها. هذا ما باغينوش هاد الانترفال ديال من 2 حتى ل 3 لا على اونيون. انا غادي نلصق هاد الانترفال مع هاد الانترفال بأونيون من 3 حتى ل بلس الانفيني وهذه هي دي دو اش. اذا شفنا الدرس الاول هو الدومين ديفينيسيون. اذا غنمشيو درس بدرس باش ما يجيش الفيديو طويل وكل درس غنبقاو هذه هي الطريقه اللي غنتمشيو عليها حتى نكملوا ليتود دي فونكسيون في ترون كوما. هذه هي الطريقه اللي غنتمشيو عليها نشرح الدرس ومن بعد نديرو دي زيكزيرسيس دابليكاسيون. اذا دمتم اوفياء لا تنسوا الاشتراك والاعجاب والسلام عليكم ورحمه الله.